لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله ربي ولا أشرك به شيئا، الله ربي ولا أشرك به شيئا. الله ربي ولا أشرك به شيئا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انصرنا على القوم الكافرين، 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 اللهم انصرنا على القوم الساحرين، اللهم انصرنا على القوم الساهرين، اللهم انصرنا على القوم الساحرين، اللهم انصرنا على القوم الشياطين، اللهم انصرنا على القوم الشياطين، اللهم انصرنا على القوم الشياطين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون.
ولا يفلح الساهرون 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 ولا يفلح الساهر حيث أتى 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 ولا يفلح الساحر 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 حيث أتى اللهم أبطل أسحار القتل والهلاك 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 یا اللہ یہ قتل اور ہلاک کر دینے والے جادو کو یا اللہ باطل کر دے میرے اللہ توڑ دے ریزہ ریزہ کر دے اللہم ابطل اسحار القتل والہلاک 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 اللهم أبطل أسحار القتل والهلاك السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين اللهم أبطل أسحار القتل والهلاك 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 اللهم أبطل سحر القتل والانتقام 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 والهلاك اللهم أبطل أسحار القتل والهلاك اللهم أبطل سحر القتل والانتقام والهلاك بسم الله يبتل سحر القتل والانتقام والهلاك بسم الله يبتل كل سحر القتل والانتقام والهلاك بسم الله يبتل كل سحر بسم الله يبتل كل سحر القتل والانتقام بسم الله يبتل كل سحر القتل والهلاك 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 بسم الله يحرق كل سحر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سحر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سحر القتل والهلاك بسم الله يبتل بسم الله يحرق كل سحر القتل والهلاك
بسم الله يحرق كل سهر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والهلاك بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق في القتل والانتقام والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والانتقام والهلاك بسم الله يحرق كل سهر القتل والانتقام والهلاك بسم الله يحرق كل سهر في القتل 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 والانتقام والهلاك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته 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 خاشعا متصدعا من خشية الله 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 ولو أن قرآنا سجرت به الجبال ولو أن قرآنا سجرت به الجبال ولو أن قرآنا سجرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا سجرت به الجبال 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 أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا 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 وإذا الجبال نسفت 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم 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 ثم إليه ترجعون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون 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 بل أحياء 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 ولكن لا تشعرون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى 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 ويريكم آياته لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك ويعافيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما.